السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، احوالكم طيبة وما ناقصكم حتى شي خير. بغيت نشارك معكم طلبيات الاسبوع اللي فات. عاد كتاب باش نعمل المونتاج ونشارك معكم الطلبيه. الطلبيه فيها 2 كيلو د الحلوى د التمر بالزبده spéciale واللوز. يعني الحلوى د التمر كتجي صراحة رائعه، الوزن ديالها 30 غرام. النقيشه كما كتشوفوا معايا كتجي رقيقه تبارك الله ما شاء الله، والمذاق ديالها كيجي رائع بزاف بنين حيت مخدومة بالزبده spéciale، والعجنه د التمر فيها اللوز والزنجلان، وكاينه حتى الغريبة د اللوز تبارك الله كتجي رائعه، كتجي مرمله والمذاق ديالها كيجي بنين بزاف ما شاء الله، كتجي مشققه انتم تبارك الله. بالنسبة لهاد الطلبيه، ال cliente تهلات في راسها، طلبت غير الحاجة اللي مزيونه و spéciale، يعني الحلوة كاملة مخدومة تبارك الله بالزبده spéciale. وعندها هنايا ريشبوند كما كتشوفوا، ريشبوند تبارك الله ما شاء الله. انا ما كتعجبنيش ريشبوند خدمة كبيره، كتعجبني ريشبوند صغيرة كما كنقولوا حنا الشماليات ستيتوا. ريشبوند ستيتوا صراحة كتجي حليلوه، لا في الماكلة ديالها ولا في الشكل ديالها، المنظر ديالها كيجي صراحة رائع. بالنسبة لريشبوند حتى هي مخدومة بالزبده spéciale. وهذا هو الشكل النهائي للطلبيات اليوم. كنتمنى تعجبكم وتنال الاستحسان ديالكم، واللي بغى شي حاجة مرحبا بها والف مرحبا، تواصل معايا في الواتساب، كنستقبل الطلبيات في الواتساب.